السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين يسألون عن لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ونؤكد على لم شمل الوالدين. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن إلى كل الإخوة والأخوات الذين يسألون عن لم شمل الوالدين بأمريكا، هناك نقاط مهمة يجب أخذها بعين الاعتبار، وكذلك يجب أخذها بالحسبان. ضروري أولا توفر الشروط المطلوبة للم شمل الوالدين بأمريكا، وأكيد الشروط سبق لي أنني وضحتها عبر القناة في برامج سابقة، وسوف نؤكد عليها من جديد في برنامج اليوم، وأكيد سأسردها عليكم بالترتيب. أولا ضروري أن نجد المعني بالتقديم على طلب لم شمل الوالدين بالولايات المتحدة مهاجر مقيم دائم، ومقيم أكيد قانوني حاصل على الجرين كارد زائد الجنسية الأمريكية. ونؤكد بدون جنسية أمريكية لا يمكنه أن يقوم بلم شمل عائلته أي الوالدين، هذا للتأكيد. وقانون الهجرة الأمريكي لا يخول له هذا. فقط عندما نجد المهاجر الذي بالولايات المتحدة الأمريكية سواء كانت بنتا أو ولدا، هنا نؤكد لازم إذا أرادوا التقديم على طلب معاملة لم شمل الوالدين بأمريكا، فلازم أن نجد معهم كأبناء بأمريكا معهم الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية، هذا للتأكيد. بدون جنسية لا يمكنهم التقديم على طلب معاملة لم شمل الوالدين بأمريكا، لأن هناك بعض الإخوة لديهم مفاهيم غير صحيحة وغير دقيقة عن لم شمل أو قانون لم شمل الوالدين بالولايات المتحدة الأمريكية، هذا للتأكيد. ثانيا ضروري أن نجد عمر الابن أو البنت بأمريكا إذا أرادوا التقديم على طلب لم شمل الوالدين. العمر 21 سنة وما فوق إذا أراد لم شمل والديه. أما في حالة العمر أقل من 21 سنة للأبناء، فهنا قانون الهجرة الأمريكي لا يسمح لهم بتقديم طلب لم شمل الوالدين. إذن نؤكد الجنسية جرين كارد مع الجنسية، ونزيد عليها العمر، لازم أن نجد عمرهم 21 سنة وما فوق إذا أرادوا التقديم على طلب لم شمل الوالدين. أقل من 21 سنة لا يمكنهم، هذا للتأكيد. إذن الشروط ضروري أخذها بعين الاعتبار، لأنه بدون هذه الشروط التي لازم أن تتوفر في المهاجر أي الأبناء المقيمين بأمريكا لأجل لم شمل الوالدين، فلا يمكنهم لم شمل الوالدين، فقط بالشروط التي نسردها عليكم. وهناك سؤال مهم يطرح: هل نقدم الطلب لوحدنا أم نقدم عن طريق محامي هجرة؟ نؤكد ونجيب بالواضح وبصريح العبارة: في حالة أنتم تعرفون كيفية تقديم طلب معاملة لم شمل الوالدين بأمريكا فممكن لكم ذلك. أما في حالة ليس لديكم المعرفة عن كيفية تقديم طلبكم أو طلب معاملة لم شمل بالولايات المتحدة للوالدين، فممكن لكم أن تكلفوا أو تستعينوا بمحامي هجرة للاشتغال على ملفكم، ليس هناك من مشكل. إذن قانون الهجرة الأمريكي يخول لكم تقديم طلب معاملة لم شمل الوالدين، سواء ممكن لكم في حالة تعرفون كيفية التقديم ليس هناك من مشكل، قانون الهجرة الأمريكي يخول لكم هذا. في حالة لا تعرفون كيفية التقديم فممكن لكم التقديم عن طريق محامي، ليس هناك من مشكل. وقانون الهجرة الأمريكي في كلتا الحالتان
يخول لكم تقديم طلب معاملة لم شمل الوالدين بأريحية. ليس هناك من مشكل، المهم هو أنكم تختاروا الطريق يعني المناسب، وكذلك لكي لا تجدوا مشكلا عند تقديم طلب معاملة لم شمل الوالدين بأمريكا. بالنسبة للتعريف بفئة لم شمل الوالدين بالولايات المتحدة الأمريكية، هي فئة AR5، وتحسب على المعاملات المباشرة للمهاجر المقيم بالولايات المتحدة، أي القريب من العائلة. وأكيد هذا النوع لا يأخذ وقتا طويلا كإجراءات منتظرة سنوات قليلة. ممكن أن المدة قد تصل إلى سنة ونصف، ممكن فوق بقليل على حسب الظروف التي يمر بها الملف بالولايات المتحدة الأمريكية. نؤكد من جديد بالنسبة لم شمل الوالدين بالولايات المتحدة الأمريكية، المدة التي ممكن أن ننتظرها كإجراءات من البداية إلى أن نصل إلى نقطة الفصل والحسم للحصول على الفيزا في آخر مرحلة، وهي مرحلة إجراءات السفارة الأمريكية أو القنصلية الأمريكية في بلدكم الأم. إذن أكدنا بالنسبة للمدة المنتظرة قد تصل إلى سنة ونصف، ممكن فوق بقليل على حسب الظروف التي تخص أو تتعلق بالملف المقدم لدى مصالح الهجرة بأمريكا. ننتقل بالنسبة للأوراق أو المستندات المطلوبة. هناك الشهادة التي سوف نسميها بشهادة الميلاد، مطلوبة من المقدم أو المقدمة سواء كان بنتا أو ابن. هنا شهادة الميلاد هي تثبت صلة القرابة، تثبت الاسم بأنه فعلا هو ابن الوالدين الذين سوف يقدم لهم بالولايات المتحدة الأمريكية. إذا شهادة الميلاد، ونزيد على هذه الوثائق أكيد هناك ضروري إثبات الدخل السنوي، إيصالات تتعلق بأداء ضرائب إلى الحكومة الأمريكية، كذلك إثبات القدرة المالية، كذلك إثبات شهادة الأعمال، السكن، حساب بنكي، زائد الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية، ضروري من الجنسية الأمريكية. وهناك بعض الوثائق الأخرى إن شاء الله عندما سوف تقدم على طلب معاملة لم شمل سوف تعرفون. المهم هو أننا وضحنا لكم المستندات المطلوبة والمهمة لكي أنتقل بكم إلى المراحل المهمة التي تتبع إلى أن نصل إلى آخر إجراء، وهو الحصول على الفيزا. إذا بالنسبة للمراحل التي ممكن أن يقطعها الملف المقدم لدى مصالح الهجرة الأمريكية كمراحل، نؤكد هناك مرحلة مبدئية، وهي الأولى التي نقوم بإيداع طلبنا لديها ونسميها بمركز الهجرة والمواطنة USS. نقوم بتقديم نموذج أو استمارة I-130. بعد الموافقة على طلبنا في المرحلة المبدئية، أكيد هناك مرحلة ثانية، أي ينتقل الملف المقدم في المرحلة الأولى إلى المرحلة الثانية، ونسميها ب NVC National Visa Center، التي تعتبر مرحلة أكيد مهمة. نقوم بتقديم كل ما هو مطلوب منا من مستندات متعلقة بالملف والوثائق التي تخص أكيد المهاجر الذي هو مقدم للوالدين، وكذلك الوثائق المتعلقة بالوالدين. يجب أن نجد الجميع يعني المستندات أو الوثائق مكتملة بدون نقص، ونزيد على هذا دفع الرسوم المتعلقة بالتأشيرة. إذا عند النهاية من المرحلة الثانية والتي تعتبر الوسط، لأن هناك مرحلتان هما المهمتان التي نقدم فيهما يعني طلب معاملات لم شمل عائلي بأمريكا. إذا المرحلة الأولى سميناها لكم هي مصلحة الهجرة والمواطنة كتقديم طلب لها في أول مرحلة، وهناك مرحلة ثانية وهي لدى National Visa Center NVC كمرحلة ثانية. المرحلة الثانية تقوم أكيد بتصفية الملف ودراسته بشكل نهائي لكي ينتقل إلى المرحلة الثالثة التي نعتبرها الفاصلة والحاسمة لدى السفارة
الأمريكية أو القنصلية الأمريكية خارج الولايات المتحدة لاستقبال الوالدين، وهذا كله بعد التوصل برسالة الموعد والمقابلة. أكيد هناك إجراءات داخل السفارة أو القنصلية الأمريكية، هناك أسئلة سوف تطرح على الوالدين، وعندما تتم الإجراءات بخير سوف يتحصلوا على تأشيرة دخول عن طريق لم شمل الأبناء بأمريكا. وأكيد عند دخولهم إلى أمريكا سيتحصلوا على الجرين كارد، ويحق لهم أكيد الإقامة الدائمة. ممكن لهم من بعد يعني الحصول على الجنسية الأمريكية. التساؤل يطرح من طرف بعض الإخوة والأخوات: هل ممكن لهم أن يقدموا للوالدين رغم أنهم دخلوا عن طريق فيزا زيارة إلى أمريكا، أي يقدموا لهم بالولايات المتحدة؟ إذا بالنسبة لهذا التساؤل سوف نجيب عليه بالواضح. ممكن أن تقوم بالتقديم للوالدين داخل الولايات المتحدة في حالة دخلوا عن طريق فيزا زيارة، ولكن ضروري احترام القانون المعمول به داخل الولايات المتحدة الأمريكية لكي تقوموا بتسوية الوضع من فيزا زيارة للوالدين إلى إقامة دائمة للوالدين، وهذا أكيد بدون أن يخرج أو يعود الوالدين إلى بلدكم الأم، بل ممكن لهم تعديل الحالة أو الوضع من فيزا زيارة إلى تغييرها إلى إقامة دائمة داخل الولايات المتحدة الأمريكية، وهذا أكيد لازم أن يشتغل عليه لدى مصلحة الهجرة المعنية بتسوية الوضع للوالدين. وأكيد نؤكد على نقطة مهمة: هذا القانون فقط مخول لمن مسموح ومخول للأبناء الذين هم لديهم الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية. أما بالنسبة للأبناء الذين لديهم الجرين كارد فقط، فقانون الهجرة الأمريكي لا يخول لهم أن يقوموا يعني بتسوية وضع الوالدين من داخل الولايات المتحدة الأمريكية فقط عن طريق الجنسية الأمريكية. ممكن أننا نقدم لهم من خارج أمريكا، ممكن لنا أن نقدم لهم من داخل الولايات المتحدة الأمريكية في حالة دخلوا عن طريق فيزا زيارة، وهذا للتأكيد. إذن وضحنا لكم كل ما يتعلق بلم شمل الوالدين بالولايات المتحدة. في حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أيها برنامج في القناة، فممكن أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وإن شاء الله ممكن أنني أجيب الكل بدون استثناء. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.